سلام يحوات كما وعدكم كما كأنهم زي أنا خمسة الإوار لهم أبزا مسج حدا حونان نجينا أبونا ورد 35 عمد أنا ونحجي بماتس مري أمه ممهرنا ماتس خون دلي انتي تبلون زبل أقعد أمي بتليفون تراخيبنا نيرنا علينا هنا قل نقرأ من قد يبزيها بتحده حقو سكا بتعم صبو تتقبر دلها نزبونا ماتي جن كأندي كابت علالات زعلنا يوسي بزحات دقفتي وي بزحات التوابعتهم ديالنا بزوز يقبروا زولهم بزحات سي بوزيتيف أيتزاربون المجموعة سخص بوزيتيف كم كتصبوا حسابي تصبوا تقبر على هاي الكني إلى النمو قربنا زحلا لنا مثلاً كم زي خجبر خلنا زي قدس حواتنا اليوم أبواتنا اليوم تصبوا قبر كل حادثة تصبوا مبال تصبوا سلازون أقعد أمي أنا تراحت حكوينس كم زخامة بزحات تدخلهم تصبوا تبلو ويدقفتي وياجوحات تبلو ماني بزي أمن قدر لايك قبرلو تختار نايز مدب ناس لزخونه بزحات سبات فتوتن دقفتن كم دلوا هنرئيه مالتيو حجتها نايم مهرنا كورس حدا عملت كلتا عملت كأصل زلوا أصلا ونقللت سلازي كنا حدا زي أجوها قبلك حاول تصبوا سلازخونه لازم كلتا عملت كساب سارفايف دقبرن أجوها بلوه بزي كات أمام مالتيو الشيء يمكن أقولكم ما يدلني بعلو كساب شو مزال عليكم جن إيرترا بوي اللي قال له عنه جزيء إيرترا بوي ودس مرايو سلازم نزي إيرترا بونا ود 35 عمد صراحة كلام نصر حدنا برا صراحة زي أهلني دلتي ممهرنا ويناي تمرتي إلو أب يونيفرسيتي بعلتو ماليسو تماهيرو حجون ممهر كخون زخيت زلو we're very proud of you I don't know بمتاح قلتو أب تلفون دحنا يجري ناتي حقوس نسخاتكم كابزي أقولوا تصلوا كان إيه خاني أبز دقي عبيهم لك 3 عامات كوينة ميم حجي تي قرعتك عبي لقري فيز نور كنا نقول كأيد ليتات نخمال تباهيلو يحج عند حد تمريسو دليلات دم مال دلوا مالتي سلازي دقو 3 عامات ويون عليو أخيلهم كملس كلنا بتمرتسي إذا أشتو لك 20 قلنا عامات أريجنا نكتبلو بليس زي عمل اقتناعهم يعني تتصحف لي اللهم بزحات تمرتو كوي فوتو معتين يرجن حجز ودي 19 عامات كوينة أريجي يكتبلوني بليس أنا كلاتكم بحفشة مالتي كم أونا الله عندك أنستيو كسب 25 قدمي خلنا أشتو بفلاي ثمار إحنا كاب عدد مساخن قديف كن كل تسلست وليد كن نو أنا كوبوت أنا إيه مهر كم زخوني مدى بيني يرجن كل تقولت هاللون سلست قولت هاللون تبلاني بزي أجت أمي نخلات كنازي أم نخلاتكم أوداتكم أولتكم زومنا أشتو نبعلهم مع إسرافات كلهم أريجنا أكتب لأي فكركمني مهنياتو إذا بونازي دوكو لا 3 عامات زاتو نبعلون صبوي نسلس راح لكونه ممهر كوينو دوموز وي ممهر كوينو نابرو أودي كونسي نحنقول ناون كنت بتليفون دبركم كبرى بونا أبي ساعات زين تمرتين ممهرنا كملس كلها نحنقول كون حدا عابد صبو نجاري بفلا يبز واتس عند عبخ عند أخذ كاب زحات سبعة له قرب دارو السوق وين يمر ساعة سجمسي زيادة قرب أبز واتس برتع مثلنا خبنا عدنا سلزي تمفتحي أنا نحنقولنا challenge هنقبري يوم دبلنا مالتي زمنا يكونوا حكايم سلزي نحنقولنا challenge هنقبر كل الناس أنا لنفسنا نرغبت أنا ونبزح حجي كمتي ممهر كوينو بحجي ليكون نابرو بممهرنا قطعموسي اتنا حنقول ونابنا من اسي حنقول دمولو سون أجوها أنبسا زبهالي نفعنا نفعات أنا بوجني بزحت ما هي رأي خمسة تلفون دبركم يعني وي دبركوها دحين دبركوها يا ريتها أنا نبعلي سي أب 5 المعاتي يقول 3 عامات كويس تزوج برزول لهم دخلت أي وين حركم قال دغيمس كم حدش هاستي حدش هو تحدش تمرت حدش صراح كجمرسي كمية هنحسب جيروا وأستاذ جبر أي حاتبه سلزي نعاين عبت مرتيو نعاين كلهم زم كم زخماي ولا بصراحة عالم دلهم ويتمرت فما هي ناينا تقولوا دحري قال عمت دك 5 عامات مسكنا وندخل صريقنايات نجبر زل الناس حدش هو كنجمرنا نخلينا مالتي سلزي بس قد أمي كم دلايكا أبونا ما تدري خا ممهر كون تدري خا يدخل كم دلايكا بعاقيتها أب 35 عامات أب يونيفرسيتي مهركاتم 8 كاتم مهركايا زي عباي أتشيفمنت توسخ كله دبلت تدري وسخ كله أني إذا حج غير كهذا الله عاب نقول إنه بزحات فلان زمنا شنو زمن ساد أولنا أوداتنا عابت مرتيو so we're very proud of you our Eritrean dad Habesha dad in general so
guys توم تسفى قريتكم تصنحكم أرجعنا لكم كتمخني تصنحكم أرجعنا يكونن سلزي تسفى قبل زبير إذا حجزنا نزي إرشوا أبونا هاني أنا رجعتي كم زخم عين ترلهم كأني بزي أدقفكم مرئيو we wish you all the best talk to you next time bye for now